السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم كاملين. دونك من بعد ما شفنا في لا فيديو بريسيدونت لامبو سور لي بروفي ايموبيلي او بيان لا تي بي اي، الضريبة على الأرباح العقارية. شرحنا شناهي الضريبة على الأرباح العقارية كيفاش كتحسب. اليوم ان شاء الله غنشوفو كيفية التصريح الإلكتروني بالضريبة على الأرباح العقارية، حيت من 2019 ابارتيغ دو 2019 دونك لا ديكلاراسيون اي اوبليغاتوارمون الكتروني. دونك خاص يتحط تصريح الكتروني. دونك باش نحط تصريح الارباح العقاريه، دونك غنمشي للموقع ديال المديريه العامه للضرائب www.tax.gov.ma. دونك غيخرج ليا الموقع. دونك غنمشي لتيلي سيرفيس سامبل. دونك غنكليكي على تيلي سيرفيس سامبل، غنمشي لاسباس بارتيكولي. دونك هنا في اسباس بارتيكولي كاين سوا اديزيون سوا سامبل اير بارتيكولي. دونك اول حاجه هي لاديزيون، سيتادير الانخراط. دونك غنمشي اكسيدي او سامبل. فوالا دونك غنكليكي على اديزيون، اكسيدي او سامبل اديزيون بارتيكولي، يخرج ليا لا باج سويفون. دونك هنا شنو عندنا؟ دونك نون اديرون بيان اسباس اديرون. دونك غنمشي كليكي على اديري. دونك يخرج ليا لو لين، دونك فيه ليدونتيفيون فيسكال اي كود اكسي فورني بار لا دي جي. دونك هادو فين غنلقاوهم؟ او بري د سيرفيس داكوي دو لا دي جي. دونك السيرفيس ديال لي زامبو لاش تابع كنمشي عندهم، كنعطيهم فوتوكوبي د لاكارت، كيديروا ليا ليدونتيفيون فيسكال وكيعطيني ان كود داكسي. دونك هما اللي كنسيزي هنا، اي كنعاود هادشي اللي كاين في ليماج هنا، اي كندير سو كونيكتي. اون فوا كندير سي كونيكتي، دونك تيخرج ليا لو لين سيفون. دونك فاش كدير سو كونيكتي تيخرج ليك لا باج سويفون، كدير سويفون، تعطيك اون باج كدير فيه لي زانفورماسيون سويفون، كدير لو نون برينون اي النيميرو ديال سي ان بطاقة التعريف الوطنية اي لادريس ايميل. دونك المهم هنا هو لادريس ايميل كوري الكترونيك. علاش؟ حيت لادريس ايميل علاش غيصيفطو ليك لوجين اي مود باس. اون فوا تيوصلني لا بواط ايميل ديال لوجين اي مود باس، كنرجع لموقع المديريه العامه للضرائب دائما في اسباس بارتيكولي. غير هنا عوض نمشيو لاديزيون، دونك غنمشيو لسامبل اير بارتيكولي. فوالا نمشي لاكسيدي سامبل اير بارتيكولي، نكليكي تيخرج لي لاباج. دونك اللوجين اللي وصلني بار ايميل، مود باس اللي وصلني بار ايميل. كنعاود هادشي اللي كاين في ليماج، كندير كونيكسيون. فوا كندير كونيكسيون كيخرج ليا ليتاب لا باج سويفونت. دونك تيكون هنا ليدونتيفيون فيسكال اي لو نون. دونك باش نحط لا ديكلاراسيون غنمشي للمينو. دونك هنا تيلي ديكلاراسيون تلقى هنا مينو فيه سوا تيلي ديكلاراسيون تيلي بيمون او بيان كونسلطاسيون. غنمشي لتيلي ديكلاراسيون، غنقلب على فوالا فيرسمون ديكلاراسيون اي فيرسمون دي بروفي ايموبيلي، تصريح ديال الضريبة على الأرباح العقارية. غنكليكي عليه كيعطيني لاباج. غندير لا دات دو سيسيون، تاريخ التفويت، تاريخ فاش بات. دونك باش نعرفو باش نفهمو مزيان، دونك غنخدمو لوكا بيان ليكزومبل اللي خدمنا في لا فيديو بريسيدون اللي هو هذا، بأن لو كونتريبيلا بروسيد لو 15 مارس 2015. دونك غنمشي لا سيسيون دونك 2015، نختار لاني فوالا مارس 15. دونك غير بوغ لانفورماسيون كيما شرحنا في لا فيديو، دونك راه 30 جور هي لا دات ليميت بوغ ديبوزي لا ديكلاراسيون ابارتيغ من لا دات سيسيون. 30 يوم من تاريخ التفويت خصني نحط فيه لا ديكلاراسيون الا تعطلت. اون فوا تفوت 30 جور دونك غيكونو عندي لي ماجوراسيون دو روتار الغرامات. دونك تندير لا دات سيسيون، كريي اون ديكلاراسيون. فوالا تيخرج لي لاباج هنا. هنا في هاد لابارتي الاولى فيه لي زانفورماسيون سور لي سيدون، يعني البائع انا اللي بعت تيكون عندي لو نون اي برينون اوتوماتيك
كنزيد العنوان، الكوري الكترونيك، نيميرو التليفون. هنا تيكون المعلومات على لاكيرور، على الشاري. دونك باغ اكزومبل دونك تندير السمية، لو نون اي برينون، العنوان ديالو، العنوان تنختار لا فيل، انا بروفانس. اون فوا كتختار البروفانس كيعطيك لي كومون لي تابعين لا بروفانس، بيان لي فيل. سي ان او بيان كارت سيجور الا ما عندوش لا سي ان. دونك راني عمرت لي زانفورماسيون ديال البائع ديالي، وعمرت لي زانفورماسيون ديال الشاري. غنمشي لي زانفورماسيون سور ليموبل، داكشي اللي بعد. دونك هنا في لا سيتياسيون جوريديك عندك تروا شوا، سوا الا عنده تيتر فونسيير، الرسم العقاري يعني الارض ولا الدار محفظه، الا عندها مطلب التحفيظ ريكيزيسيون، ولا نون ايماتريكولي الا ما محفظاش دونك ما عندهاش تيتر، دونك تندير نون ايماتريكولي. بوزون نون ايماتريكولي. كاتيجوري هنا كنختار واش تيران ولا لوكو ا يوزاج كوميرسيال ولا ديمور ولا الدور. دونك هنا في ليكزومبل اشنو عندنا؟ دونك لا سيسيون دون ميزون، دونك دار، دونك غنختار demeure. دونك اون فوا كنختار demeure تعطيني في لو تيب هنا واش فيلا واش ايموبل واش. الا درت تيران هنا غيعطيني عاوتاني واش تيران نون باتي واش. دونك سوبوزون دونك هنا لوجمون انديفيدويل، تيب دو بيان واش ابارتمون واش. دونك هنا عندنا ميزون، في ليكزومبل عندنا ميزون. الحالة واش اونسيان نوف ou bien récent، دابا دونك récent. date d'achèvement de construction، علاش تيطلب ليا هاد لا date d'achèvement؟ باش حيت كيما شرحنا في لا فيديو بريسيدون بان السيد الا ساكن في الدار سكن رئيسي لمدة اكثر من 6 سنوات تيكون عنده الحق في الاعفاء. داكشي علاش باش السيستيم يحسب من لا دات ديال لا بيرمي دابيتي حتى لا دات ديال البيع. فوالا دونك نعتبرو حنا مثلا بان البيرمي دو كونستركسيون دينا في 2016. Donc la superficie couverte, on a l'identifiant de la TSC et l'adresse. Les deux sont obligatoires. Donc on va obtenir province. Donc on a l'affectation. يعني واش العقار مخصص l'habitation principale ou la habitation secondaire ou la habitation principale partielle ou la immeuble loué ou la établissement industriel. دونك هنا شنو هو الفرق بين habitation principale totale و partielle؟ دونك total ساكن فيها سكن رئيسي، partielle c'est-à-dire مثلا السيد عنده R+1 دونك طاج ساكن فيه وطاج كاريه، دونك هنا c'est une habitation principale partielle. دونك هنا في ليكزومبل عندنا بان c'est une location، donc cession d'une maison qu'il donnait en location. donc انا نختار immeuble loué. donc هاد لي دات الا درنا habitation principale دونك ضروري هاد لي دات ديال ديبي دوكيباسيون اي دات فان اوكيباسيون باش يحسب ليا لا دوري واش عندي الحق في ليكزونيراسيون او نو. او فاش الا كانت habitation partielle خصني ندير لو بورسونتاج ديال الجزء المستعمل. Donc une fois درنا les informations ديال le vendeur, l'acquéreur et le bien, donc غندوز على les informations concernant le coût de revient. Donc le coût de revient, donc تندير ajouter. donc تنختار prix ou valeur d'acquisition
حيت شرينا في ليكزومبل عندنا بأن السيد شرا الدار في 1995 وباعها في 2015. دونك غنختار بخي فالور ديكيزيسيون. شحال شراها؟ دونك هنا عندنا في ليكزومبل بأن شراها 1,150,000 1,150,000. لابار ديالو هي 100. قلنا شراها في 1995. دونك انا مفوا كندير لاني السيستيم كيعطينا لو كوفيسيون داكتواليزاسيون اوتوماتيك، ها هو 1.393. الا رجعنا ليكزومبل هو هذا. دونك فوالا لي كوفيسيون 1,393 بالنسبة لاني 1995. اي il faut joindre la justification. دونك اشنو غنجوندر هنا؟ لاك d'achat. دونك كونسيرنون هاد لي جوستيفيكاسيون سي ميو قبل ما تبدا تحط لا ديكلاراسيون تسكاني دوك لي بيس جوستيفيكاتيف وتوجدهم. باغ اكزومبل هنا هو عندي هنا لاك دو فونت، لاك داشا، لي فاكتور، لا سي. دونك غندير choisir. دونك سي ان اكت داشا، فوالا هو عندي هنا اي كونفيرمي. وفوا كندير كونفيرمي كيطلع ليا هنا فوالا. ممكن موديفي ولا ممكن سوبريمي. دونك اشنو غنزيد؟ غنزيد لي فخي داكيزيسيون، حيت كيما قلنا دونك اون فوا شريتي تيكون عندك لي فخي داكيزيسيون فورفيتير ا 15%. دونك هما فخي داكيزيسيون. دونك 15% ديال 1,650,000 هي 1,500. لابار توجور تندير 100%. اي لاني هي لاني داكيزيسيون اللي هي 1995. اي كونفيرمي. فوالا هنا تيعطيني لو كو داكيزيسيون شحال في التوتال اكtualisé 1,842,243. الا رجعنا ليكزومبل لا كوريكسيون هي كو داكيزيسيون هي هادي 1,842,243. دونك دابا غنمشي لي فخي فينونسي. هاد لي فخي فينونسي تيكونوا باغ اكزومبل السيد باش يبني ديك لا ميزون ديالو خدا ان كريدي. دونك هنا كيتزادو داك الطابلو دامورتيسمون كيتزاد. دونك في ليكزومبل ما عندناش اي لي ديبونس دانفستيسمون. دونك في ليكزومبل هنا عندنا بان لو سيدون دار لي ديبونس دانفستيسمون في 2004. دونك غندير اجوتي ناتور. كنختار انا واش كونستركسيون واش ريكونستركسيون واش رينوفاسيون. كونستركسيون متى كدار دونك الا شريتي التيران وبنيتيه. هنا في ليكزومبل بان السيد شرا اون ميزون ولكن دار لي طرافو دو رينوفاسيون. دونك رينوفاسيون ندير هنا لي زانفورماسيون سور لو فورنيسور اللي كاينين. اي لاني امتى دار رينوفاسيون في ليكزومبل عندنا 2004 شحال 185,000 درهم 100. دونك تعطيني لو كوفيسيون اوتوماتيك. فوالا دونك لو كوفيسيون هو 1.201. دونك هو اللي عندنا اي il faut joindre un fichier justifiant. دونك باغ اكزومبل دونك عندي لي فاكتور. دونك لي فاكتور هما كونفيرمي. دونك باش تأكد من لو فيشي واش إلي جواند أو نون دونك خصو يخرج لك فهاد لاكاز باش عندك الحق تموديفيه و بيان تسوبريميه. دونك هنا لي فخي سيسيون. لي فخي سيسيون تيكونو في حالة ما إلا باش تبيع نتا عندك لي فخي دي سيسيون. باغ اكزومبل شنو تلقاو هنا بحال ديال السمسارة ولا ديال لا بوبليسيتي اكسيتيرا. ها هما لي زانونس بوبليسيتير، لي فخي دو كورتاج، les frais d'établissement indemnité. Donc, ils doivent être bien sûr justifiés. Donc, في l'exemple عندنا ما كاينينش. دابا غنمشيو لو بريسيسيون. دونك لا دات سيسيون درناها في الاول. نيميرو دو روجيستر دونطري. شنو هو النيميرو دو روجيستر دونطري؟ هو واحد النيميرو تيكون في العقد فاش كيتسجل. اون فوا كتكتب مع السيد
كيمشي يسجل العقد ديالو. في الاخر ديال العقد غتلقى لي ريفيرونس دونجسترمون، غتلقى تماك النيميرو ديال روجيستر لي زونطري. اكزومبل ها هو. فهاد النيميرو ديال روجيستر دي زونطري تيكون في الكيتونس فاش خلص التسجيل. دونك طريقة التفويت و بيان موداليتي، واش فونت واش ايشانج واش دوناسيون غير هبة. دونك في ليكزومبل عندنا لا فونت. دونك شحال بعنا، دونك الا رجعنا ليكزومبل السيد باع 2,500,000 2,500,000. لا باغ دو سيدون هنا الا كان السيد مثلا هما جوج في لي زاكت باعو بجوج، دونك كل واحد كيدير لابار ديالو. سوبوزون هنا عندنا واحد، دونك غنزيد لو مونطون 2,500,000. هادي لاش صالحة. دونك واش cocher cette case si vous voulez utiliser le prêt de référentiel. دونك الا بغيتي السيستيم يرجع يحسب لك لو بري د ريفيرونسيال كتكوشيها، سينو ما تكوشيهاش. دونك هنا غنمشي ندير لا جوستيفيكاسيون، جوستيفي اكت سيسيون اي بيس جوستيفيكاسيون ان سيسيون اكزونيري. الا كانت سيسيون اكزونيري سيتادير هابيتاسيون برينسيبال، دونك هنا غنجوستيفي لي زاكت اللي شفنا اللي هي سيرتيفيكا ادمينستراتيف، لاتيستاسيون دو فالور لوكاتيف، ليستوريك ديال لو الكتريسيتي اكسيتيرا. دونك هنا غندير اكت سيسيون، ندير شوازير. دونك عندي اكت دو فونت هو سجلتو عندي هنا. دونك غير اللي هنا جواندغ غيعطيني خصني نسجل. فوالا vous devez enregistrer la déclaration. دونك شنو غندير؟ غندير enregistrer هو الاول، ها هو نسجل لا ديكلاراسيون. عاد نرجع ندير جواندغ لو فيشي. فوالا جواندغ لو فيشي. فوالا شنو عندي هنا؟ دونك هو لاك داشا لي ديبونس دانفستيسمون اكت سيسيون. دونك هنا غنشوازي لو طون ديال الكالكول باش نعرف شحال عندي. كنلقى هنا بان لو بروفي امبوزابل 435. دونك الا رجعنا لابليكاسيون ديال ليكزومبل اللي شفنا، ها هو لو بروفي فونسي هو 435,572، ها هو اللي عندنا. دونك غندير كالكولي، اون فوا تندير كالكولي تيحسب ليا شحال غنخلص. دونك ها هي لا كوتيزاسيون مينيمال 75,000 اللي هي 3%. دونك هي عندنا في ليكزومبل كوتيزاسيون مينيمال، اي لامبو هو 20% ديال لو بروفيل اللي هو 87,114. دونك هي اللي لقينا في ليكزومبل عندنا 87,114. غير هنا لا ديفيرونس كاينين لي ماجوراسيون. علاش؟ حيت هنا لا دات ديال لوبيراسيون هي اليوم، اي لا دات سيسيون عندو 2015. دونك اون فوا تيخرج ليا تنشوف كالكولي تيخرج لي شحال غنخلص. كنختار هنا باش غنخلص واش اوردر دو فيرمون بريليفمون بونكير، واش با بانك، واش بيمون ملتي كانال، باغ كارت بونكير. دونك الا بغيتي تخلص مثلا في بيمون ملتي كانال دونك غتخلي هادي وغدير ديبوزي. اون فوا كدير ديبوزي كيخرج لك واحد الروسي، تخرج لك لا ديكلاراسيون بيان ديبوزي، تيخرج لك واحد الروسي باش غتخلص لامبو. وهادشي كيما قلنا عندك 30 جور من لا دات ديال لا سيسيون. نتمنى يعجبكم لا فيديو بان استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.